أهلين يا جماعة، بعتذر أنا تأخرت. فالمهم كيفكن؟ منيح؟ بعتذر انه انا ما كنت شو اسمه بصور فيديو كل النهار، لأن كنت انا عم انطر اي تم subscribe حيطلع لي شو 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 يقول subscribe عشان حتى يطلع لي. تأخرت، انا بعتذر منكم انه انا ما عم بصور فيديو. فالمهم ان شاء الله حنصور فيديو مع بعض، يمكن ما بعرف، يا ماشي 10 سنين، 10 سنين بعتذر. فالمهم ان شاء الله تكونوا انتوا يا جماعة منيح وتمام. فانتوا سمعتوا صوتي مبسوطين، ما بيأثر. برافو برافو، طلع لي 40 subscribe، برافو عليكم، برافو برافو كل الناس اللي حطوا subscribe، برافو سقفت. المهم انا بدي اقول انا حصور فيديو بعد شي بكره او بعد بكره. يا جماعة لازم حدا يحط لي subscribe و like، ما تنسوا، ماشي؟ طب بدي لكم شغلة، شو رأيكم نلعب حجر ومقص؟ بس انا مش متأكد، ممكن حصور الفيديو على التاني. فالمهم اختار شيء واحد، حجرة ولا مقص. انا اختاريت ورقة، فانت انت اختاريت مقص او حجر، اعطيت حجر. فم يلا حنرجع نعيد، بس شرط واحد بدكم شغلة. شو بدي اقول؟ ايه، اذا كنتوا انتوا شاطرين بالحجر والمقص حقولوا انتوا شاطرين وزقفكن. المهم حجر ورقة مقص، انا اخترت حجرة، فانت برافو عليك، يمكن انت خسرت او ما خسرت. فاذا بدي لك انت ما خسرت، فانت شاطر. المهم حجرة ورقة مقص، انا اخترت مقص. حقول منكم شكرا عم تحضروا الفيديو تاعولي، 1 من 10 و1 من 3، 1 من 4 يمكن. صح صح صح، واحد يعمل صوت ابدا ابدا. شو واحد كمان بيستخدم الماوس. المهم بدي اقول شغلة، انتو بدكن 1000 views، كل الناس اللي بيحضروا بعدين بيحط لك subscribe، هيك ينبسط على هيك. ايه والله. فاذا انتو شفتوا، اذا انتو كتبتوا ابو فلة باليوتيوب، ابو فلة عنده كتير subscribe. انا متأكد انتو يا شاطرين تحطوا له subscribe، لانه انتو احلى احلى من كل العالم، احلى. يو بدكم شغلة، انا صراحة مش متأكد انه الفيديو حيخلص، بس يمكن. السلام عليكم، ما تنسوا subscribe و like.